أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهزي إليك بجذع تساقط عليه رطبا جنيا فكلي فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت فقولي إني نذرت للرحمن فأتت به قومها تحمله فأتت به قومها تحمله قالوا يا لقد جئت شيئا فريا. ما شاء الله. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم قالوا يا
يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. ما شاء الله. فأشارت إليه ما شاء الله ما شاء الله فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد آتاني الكتاب وجعلني نبيا آتاني الكتاب وجعلني نبيا. سبحان الله ما شاء الله وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. صدق الله